السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مرة تانية، يا رب تكونوا كلكم بخير. ده الجزء الثالث بتاع البلوفر تريكو. اشتغلنا في الجزء الأول الوش، وفي الجزء التاني حردنا الوش وعملنا كمان الظهر. في الجزء ده إن شاء الله هنشتغل الأكمام، وهنشتغل وحدات هتتثبت على البلوفر، وكمان طبعا هنتعلم طريقة التقفيل الصحيحة اللي هتبين الشغل معانا كأنه جاهز. برضو هنحتاج نحسب طول الكم وعدد الغرز. هنجيب الباترون اللي رسمناه قبل كده بالشكل ده. بنرفع مقاسات الكم برضو من على البلوفر اللي خدنا من عليه المقاسات، بناخد مقاسات بقى ايه من عند المنطقة دي اللي هي وسع الباط وعند معصم الايد، وكمان بنرفع طول الكم. كنا خدنا ان هو عند معصم الايد 10 سنتي، ولكن طبعا المقاسات اللي احنا بناخدها من على البلوفر بتكون مختلفة عن المقاسات اللي هنشتغل عليها. والسبب ان الكم بيكون متخيط، يعني بيكون على 2. يعني ال10 سنتي دولت 20 سنتي والكم مفرود. هنبدأ كده نرسم الكم. دي منطقة الباط، وبعد كده الكم بينزل معانا ضيق لحد معصم الايد. انا برفع المقاسات والكم بالشكل ده، لقيت ده 10 سنتي، وطول الكم كله 29 سنتي. بقيلي كمان الوسع بتاع الكم دوت اللي هو عند منطقة الباط، وسع منطقة الباط. انا كنت حسبته قبل كده اللي هو 42 سطر، ولكن المرة دي انا هحسبه عدد غرز مش ارتفاع سطور. لان طبعا نهاية الكم بتكون عدد غرز مش سطور زي الوش. فعندي دوت 16 سنتي الوسع عند منطقة البوت. طبعا كل المقاسات دي بتبقى بنضربها في 2. فهنرسم شكل الكم وهو مفرود. بيكون بالشكل ده. هنعمل تحت 20 سنتي، هنا هيبقى 32 سنتي، وارتفاع الكم زي ما هو 29 سنتي. طبعا احنا هنشتغل على المعادلات اللي احنا اخدناها قبل كده، اللي هو 10 غرز بيعملوا 5 سنتي، 10 سطور بيعملوا 4 سنتي. لما بنكون بنحسب سطور بنستخدم معادلة السطور، لما بنكون بنحسب غرز بنستخدم معادلة الغرز. أول حاجة هنحسبها عدد الغرز اللي هنبدأ بيه، اللي هي غرز بداية الكم. عندنا ال10 غرز بيعملوا 5 سنتي. أنا عايزة أعرف ال20 سنتي هيعملوا كام غرزة. بعمل الإكس اللي قلتلكوا عليها عشان نطلع الرقم المجهول. بنحط الاتنين المعلومين فوق مضروبين في بعض، والرقم اللي قصاد المكان أو الحاجة المجهولة بنحطه في المقام. بقت 10 في 20 على 5، العدد 40 غرزة. يبقى احنا هنبدأ 40 غرزة. بعد كده عايزين نحسب ايه بقى عدد السطور، يعني 29 سنتي هيعملوا كام سطر. عدد هنحسب الأول عدد الغرز برضو في النهاية. يعني احنا عرفنا ان هم هيبقوا 40 سطر، سوري 40 غرزة. في البداية عايزين نعرف ال32 سنتي
هيبقوا كام غرزة؟ يعني الكم هيبدأ كام غرزة؟ هيبدأ 40 غرزة. طب وهينتهي كام غرزة؟ ده اللي احنا هنحسبه. هنحسب 32 سنتي بتوع النهاية دول كام غرزة. عدد الغرز هو اللي مجهول، فهنضرب 10 في 32 ونقسمهم على 5. تلتمية وعشرين على 5، 64 غرزة. يبقى عدد الغرز هيزيد معايا، يوصل من 40 غرزة يوصل 64 غرزة. طبعا أنا بطرح من 64 إلى 40 غرزة بتوع البداية، فيوصل عندي العدد أو يطلع عندي العدد بتاع غرز التزايد أو الغرز اللي احنا هنزودها واحنا شغالين الكم، هيبقوا 24 غرزة. يبقى احنا واحنا شغالين الكم هنزود 24 غرزة عشان يوصل معايا العدد الغرز من 40 غرزة ل 64 غرزة، يعني من وسع 20 سنتي لوسع 32 سنتي. طبعا عدد الغرز ده بيتقسم على 2، لأني في السطر الواحد أو في مرة الواحدة بزود في بداية السطر ونهايته. يعني ال24 غرزة دول هيزيدوا على 12 مرة بس، لأني في المرة الواحدة بزود زي ما قلتلكوا في بداية السطر ونهايته، يعني بزود غرزتين مش غرزة واحدة. يبقى أنا عندي 12 مرة تزايد، كل مرة بزود فيها غرزة في بداية السطر وغرزة في نهايته. بقيلي بقى أحسب عدد السطور وأوزع ال12 مرة على عدد السطور اللي أنا هشتغلها. عايزة أحسب بقى ال29 سنتي دولت بتوع الكم هيكونوا عاملين كام سطر. عدد سطور الكم احنا عارفين ان ال10 سطور بيعملوا 4 سنتي. عايزين نعرف ال29 سنتي هيعملوا كام سطر. هنضرب 29 في 10 ونقسمهم على 4. الناتج 72.5، يعني تقريبا 72 سطر. يبقى دلوقتي هرسم الكم واحط عليه عدد السطور والغرز مش بالسنتي. هعمل 40 غرزة في البداية وهشتغل 72 سطر، وهيوصل عدد الغرز عندي في النهاية ل64 غرزة. يبقى ده الباترون بتاع الكم. في حاجة ناقصالي لسه عايزة احسبها. ال72 غرزة دول هطرح منهم 8 سطور الأول بتوع غرزة البليسيه اللي بنشتغلها في أول الكم. الناتج 64 سطر هما اللي فاضلين. ال64 سطر دول هقسم عليهم بقى ال12 مرة تزايد. يبقى هقسم 64 على 12، هيطلع عندي 5 وكسور. فأنا هاخد الرقم الصحيح اللي هو 5 سطور. يبقى أنا هشتغل 5 سطور، يعني 4 سطور، وبعد كده في السطر الخامس بعمل تزايد في أول السطر وفي آخره. كام مرة بقى؟ بشتغل 12 مرة، يعني ال5 سطور دول بكررهم 12 مرة. يبقى ده كل الباترون بتاع الكم.
وكل القياسات وكل حاجة من البداية، وعدد السطور وقد ايه كل سطر، كل كام سطر هزود وهشتغل كام سطر. وطبعا ال12 مرة في ال5 سطور يبقى مجموعهم 60 سطر، وبشتغل 4 سطور بعديهم. انا عملت بداية الكم 40 غرزة مرتين، انا بشتغل الكمين مع بعض. عملت 40 غرزة و40 غرزة، هشتغل 8 سطور غرزة بليسيه في الجنبين او في الكمين، وبعد كده نبدأ نزود في الكم او نشتغل ال5 سطور اللي بيتكرروا 12 مرة، وبعد كده نبدأ نشتغل ال64 سطر. كده انا اشتغلت 8 سطور من غرزة البليسيه في بداية الكم، بنعدهم كده كل 7 من دي بتمثل سطر. كده انا خلصت ال8 سطور، وهبدأ اشتغل ال5 سطور. بشتغل 4 سطور سطر عادل وسطر مقلوب، طبعا بشتغل في الجنبين زي بعض بالظبط. اول سطر سطر عادل، هنقل اول غرزة في السطر عادل لانها عادل، وبكمل بقية السطر كله عادل. وطبعا الجنب التاني بشتغل نفس السطر بالظبط، والسطر اللي بعد كده بشتغله مقلوب، وكمان بكرر نفس السطرين دول مرة كمان عشان اكون اشتغلت 4 سطور. وبعد كده يفضل لي سطر واحد اللي هو بتاع التزايد. انا هخلص ال4 سطور دول سطر عادل وسطر مقلوب، وارجع لكم نشتغل سطر التزايد مع بعض. كده انا خلصت ال4 سطور. باقي لي السطر اللي بزود فيه. طبعا بزود في بداية السطر وفي نهايته، بنقل اول غرزة هي عادل بنقلها عادل، بعد كده بزود بعد اول غرزة انا بسحب الفتلة اللي بين الغرزتين دي، يعني الفتلة دي لو شدتها هتشد معايا الغرزتين اللي على السنارتين. بشدها بالشكل ده كده، بلفها وادخلها في السنارة واشتغلها غرزة جديدة، يبقى انا كده زودت غرزة في اول السطر. وبعد كده هكمل السطر كله عادل. وبالمناسبة مرة هيكون التزويد في السطر العادل ومرة هيكون في السطر المقلوب، لاني بشتغل تكرار سطور فردية مش زوجية. طيب لما بزود في السطر المقلوب برضو بشتغل غرزة مقلوب زي اتجاه السطر عادي، ولما بزود في السطر العادل بنعمل زي ما عملنا دلوقتي بشتغلها عادل زي السطر. يعني المرة الجاية التزويد هيكون في السطر المقلوب، والمرة اللي بعديها هيكون في السطر العادل بالتبادل لحد ما يخلصوا ال12 مرة. وطبعا نفس السطر بشتغله في الكمين مع بعض او ورا بعض، عشان طبعا لما بنخلص الكمين مع بعض بيكون الموضوع احسن من اننا نخلص كم ونبدأ كم تاني. وانا بحب لما يكون في قطعتين شكل بعض بالظبط اشتغلهم مع بعض افضل شيء. وقبل ما يفضل عندي غرزة واحدة بس بزود التزويد الاخير. كده فاضل عندي غرزة، بزود بين اخر غرزتين، بسحب الفتلة بالشكل ده وبلفها بدخلها في السنارة وبشتغلها، وبشتغل اخر غرزة. كده انا اشتغلت السطر الخامس، يعني دول ال5 سطور اللي هيتكرروا معايا 12 مرة او 11 مرة كمان. الكم كله بنفس النمط دوت. انا هشتغل ال5 سطور دول كمان 11 مرة، وبعد كده هيفضل عندي من ال64 سطر 4 سطور كمان، فهشتغلهم بعد التزويد الاخير
عشان يبقى عدد السطور عندي 64 سطر. وبعد كده هقفل الكمين. طبعا الكم التاني ده بشتغله زي بالظبط. هشتغل السطر الخامس كمان زي ما اشتغلت في الكم الاول، وهخلص الكمين وارجع لكم مرة تانية عشان نقفل مع بعض البلوفر. ده شكل الكم بعد ما خلص. طبعا هو بيبقى ملفوف شوية كده، الغرزة ديت بتلف من على الطروف، ولكن احنا لما نخيط كل الكلام ده مش هيبان. طبعا هنبدأ نقفل الكم. طريقة التقفيل هي اللي بتبين الجاكيت او البلوفر اللي احنا عاملينه شكله حلو او لا. يعني ممكن نكون شغالين كل حاجة كويس قوي، وبعد كده نيجي نقفل مش كويس، فما يبانش ان الحاجة جودتها كويسة. طبعا في حاجة كمان هنشتغلها، اللي هو اطار بسيط كده هنشتغله على الرقبة، لانه طبعا الجزء دوت موجود في الوش ومش موجود في الظهر، فانا هشتغله لوحده، هخيطه في الظهر. طبعا الجزء ده كان عرضه 6 غرز في الوش، ولكن انا عشان هخيط فهعمله 7 غرز. بشتغل 7 غرز بالشكل ده، والجزء ده كان عبارة عن كل السطور عدل ما عدا اول غرزة بس كنت على طول بنقلها مقلوب. طبعا دي اول غرزة في الشغل خالص فبشتغلها عادي، وبعد كده بشتغل كل الغرز عدل، ومن السطر التاني بنقل اول غرزة مقلوب وبكمل كل الغرز عدل. ده السطر التاني، والقطعة دي هيكون طولها 42 سطر. فبفضل اكرر السطر التاني كمان 40 سطر. فهشتغل القطعة ديت وارجع لكم مرة تانية عشان نقفل البلوفر مع بعض. ده شكل القطعة بعد ما خلصت. ودلوقتي هنبدأ نقفل مع بعض البلوفر. طريقة التقفيل واحدة، اهم حاجة ان احنا نقفل بشكل صحيح. انا بستخدم ابرة التشطيب اللي زي دي بالظبط. طبعا انا في نهاية الكم كنت سايبة خيط عشان اقفل بيه. اما بالنسبة لطريقة التقفيل، اهم حاجة ان انا امشي على خط واحد او على غرزة واحدة بس في الخياطة. احنا شايفين السلسلة دي، انا هدخل
هدخل وهطلع من نفس الجنب. في فتحتين واسعين عاملين السلسلة اللي على الحرف باينين هنا المرة دي. بالشكل ده انا بدخل وبطلع في نفس الجنب. الناحية التانية في المكان اللي فيه الخيط بدخل وبطلع من الخرم اللي بعده، وبعد كده بدخل في المكان اللي فيه الخيط ده وبطلع من الخرم اللي بعده. لازم نمشي على خط خياطة واحد، يعني احنا هنخيط على السطر ده. لو احنا حاسين مثلا ان الكم طلع واسع معانا وعايزين نضيقه، ممكن نتفادى السطر ده ونخيط من السطر اللي بعده. ولكن الكم لانه بيطلع على واسع فلازم نراعي الزيادات اللي احنا بنزودها في الكم. لكن غير لما نكون بنشتغل مثلا او بنقفل الجوانب بتاعة الجاكيت او البلوفر، فبيكون خط مستقيم تماما، مفيش اي تزايد او تناقص فيه. فانا بحدد غرزة معينة وبمشي عليها في كل السطور. بصوا بقى الغرز هيكون شكلها عامل ازاي لما نضيق. طريقة الخياطة دي انا اكتر حاجة بفضلها لانه بتبان معايا الشغل كأنه جاهز، والفينش بتاعه بيكون ممتاز. وطبعا دي الطريقة اللي انا هستخدمها عشان اقفل بيها الجوانب والكم كمان لما خيطه في الجاكيت. بس في حاجة عايزة اقولها، الكم لما باجي اخيطه بقسم الغرز. يعني هو انتهى معايا ب64 غرزة، فبعد نص الغرز وببدأ اخيط من فوق من اعلى الكتف لحد الباط، والناحية التانية نفس الوضع عشان الكم ما يطلعش معايا ملفوف. وبستخدم نفس طريقة الخياطة ديت عشان اقفل كل الجاكيت. طبعا ما عدا الجزء بتاع الاطار بتاع الرقبة ده اللي هنخيطه مع بعض عشان طريقته مختلفة، او عشان اوريكم ازاي هيكون شكله، لانه صعب شوية في تقفيله عن بقية الجاكيت. انا هكمل تقفيل الجاكيت كله بنفس الطريقة وارجع اخيط معاكم اطار الرقبة. الكم زي ما قلت لكم ببدأ من المنطقة ديت وبخيط لحد الباط، والناحية التانية كمان عشان الكم يطلع الخياطة بتاعته عند الباط بالظبط، ما يطلعش ملفوف ولا حاجة. انا كده قفلت الجاكيت. بصوا هوريكم الخياطة شكلها عامل ازاي. يعني شكلها مهندم جدا. كمان بصوا في الجنب مش هيبان اصلا كأن في خياطة من كتر ما هي مظبوطة. بصوا بتبان لما بنشد بس، ولكن هي في العادي بصوا مش باينة اصلا ان في خط خياطة. ده بيجي ان احنا بنمشي على خط واحد بس في الخياطة، يعني بنختار غرزة في نفس المكان بالظبط. في كل الخياطة بنمشي في نفس المكان. ده بيخلي الخياطة عندنا تمشي على خط واحد وما تبانش معانا ان في فرق بين ان هما غرز جنب بعضها بالشكل ده، انما الخياطة موجودة ورا اهي بالشكل ده، هنا مش باينة. اما الكم بص شكله عامل ازاي، طبعا لانه فيه طبعا تزايد او كده، لكن شكله برضو كويس جدا. وخصوصا تركيب الكم في الجاكيت او في الجسم يعني بتاع البلوفر او جسم الجاكيت، لانه الجزء ده بيكون باين قوي. طبعا انا ما خيطتش الجزء بتاع الكتف عشان لسه هركب الجزء بتاع الرقبة اللي هو ده. طريقة الخياطة نفس الطريقة بالظبط برضو، هي طريقة بتدي نتيجة ممتازة، ولكن هنا هتبقى مختلفة بس في الحردة، يعني في منطقة الحردة بتاعة الرقبة. طبعا انا بخيط اصلا على الوش، انا جبت فتلة خيط. يفضل يعني لو كان في خيط في الجزء اللي انا اشتغلته ده، ولكن هو كان من قطعة من الخيط وخلصت، فمفيش مشكلة. هجيب فتلة جديدة وهبدأ اخيط. هربط الطرف، هربط الخيط عند الطرف هنا،
لو انتوا مبتدئين او مش بتخيطوا في العادي ممكن تثبتوا بدبابيس علامات كده عشان ما ترحلش معاكوا القطعة او تلاقوا في الاخر جزء مشدود وجزء واسع. فبنوصل او بنحط دبوس في البداية مع البداية والنهاية مع النهاية وفي النص. بستخدم برضو نفس الطريقة في الخياطة. باخد فتلة واحدة بالشكل ده، عندي سطور بالشكل ده. انا بصوا مش بستخدم السطر اللي فيه الخرام الواسعة دي، ده مش هستخدمه. انا هستخدم الغرزة اللي بعديها على طول، همشي على غرزة واحدة وخيط فيها. بصوا باخد فتلة واحدة بالشكل ده، كل فتلة بتمثل عندي سطر وباخد قصادها غرزة كاملة. برضو بدخل وبطلع في نفس الاتجاه، ده المكان اللي خرجت منه فهدخل تاني واطلع من بعده. باخد الناحية التانية غرزة كاملة، يعني سطر قصاده غرزة. الفتلة دي مرة بتكون في مكان عالي كده ومرة بتكون في مكان منخفض. لما باجي هنا في المكان اللي فيه الواسع دوت باخد الطرف من تحت شوية عشان ما يحصلش عندي خرم او كده. اما في الجزء اللي انا بوصله مرة باخد فتلة بتكون عالية ومرة بتكون في مكان منخفض بالشكل ده، لانه طبعا بنشتغل كل السطور عدل فبيدينا شكل مرة وش ومرة ظهر. ده شكل الخياطة. وهكمل بنفس الطريقة خياطة الجزء كله. وبعد ما اخلص الجزء ده هخيط الكتاف. ونبدأ نشتغل الوردات اللي هنثبتها على البلوفر. ده شكل البلوفر بعد ما خلص وتقفل. طبعا ليكوا حرية انكم تركبوا زراير او لا. ده شكل تقفيل الكتف، وده شكل الياقة بعد ما اتقفلت كلها. ودي الأكمام. هعمل وردات كده هوزعها على البلوفر في الجنبين. هعمل في كل جنب من الجنبين 3 وهعمل 2 لكل كم، يعني 10 وردات. طريقة الوردة انا هستخدم خيط نفس الفتلة بالظبط، خيط اوف وايت، وهستخدم معاه ابرة مقاس 2. بعمل عقدة البداية بالشكل ده وبشتغل 4 غرز سلسلة. بعد كده بقفل الدايرة ديت في اول غرزة بالشكل ده، وبعد كده هعمل غرزة سلسلة واحدة. في قلب الدايرة هشتغل 10 غرز حشو. بعد كده بقفل الدايرة دي بغرزة منزلقة
في غرزة سلسلة الارتفاع اللي اشتغلتها قبل ال10 حشو. هشتغل كمان 4 غرز سلسلة، وبعد كده هدخل في أول غرزة دي وهعمل 4 عمود بالشكل ده، مش هقفله للآخر. أربعة، وبعد كده هعمل 4 كمان في الغرزة اللي بعديها. بعد كده بقفل كل الغرز دي مع بعض بغرزة واحدة، وبشتغل 4 سلسلة كمان. بشتغل غرزة منزلقة في المكان اللي فيه آخر 4 عواميد بالشكل ده عشان أقفل الورقة الأولى، وبكرر نفس الخطوة مرة تانية 4 سلسلة، وبشتغل في الغرزتين اللي بعد كده كل غرزة فيهم 4 عواميد، ولكن مش بقفلهم للآخر، بس بطلع من حلقتين وببدأ العمود اللي بعده في كل غرزة 4. طبعا لو الجزء ده صعب عليكم لأنكم بتشتغلوا في تريكو مش كروشيه، فممكن تقولولي في التعليقات وأنا أعمل لكم فيديو منفصل يكون أبطأ من كده عشان طريقة عمايل الوردة دي، ولكن انتوا تقدروا تثبتوا أي حاجة انتوا حابينها على البلوفر غير الوردة دي. أنا كده عملت الورقة التانية، وكل غرزتين هشتغل فيهم ورقة. هكمل الوردة وارجع لكم مرة تانية. كده أنا خلصت ال5 ورقات بتوع الوردة، وهثبت آخر 4 سلسلة بالشكل ده، وبعمل غرزة سلسلة في الآخر عشان أقفل بيها، وهقص الخيط، وبعد كده هبدأ أدخل اللون التاني. طبعا أنا هحط لون أحمر، ولكن انتوا ممكن تحطوا أي بواقي خيوط موجودة عندكم، وكمان ممكن تعملوا كل وردة ليها قلب مختلف. وكمان اللون الأصفر تحفة جدا مع البلوفر الأحمر والوردة البيضة، ولكن أنا عندي الأحمر فهعمل قلب الوردة أحمر. هعمل عقدة البداية بالشكل ده، وهعمل 4 غرز سلسلة، هاخد لفة وهعمل عمود في أول غرزة، وبرضو مش هقفله للآخر، هطلع بس من حلقتين وهكرر نفس الخطوة. يعني هعمل في أول غرزة 6 عواميد، وبعد كده هقفلهم مع بعض.
ودلوقتي هبدأ اثبت الوردة على البلوفر. هثبت وردتين على الكم قصاد خياطة الكتف بالظبط في المكان ده، وهعمل واحدة تانية كمان تحت. انا بثبت الوردة بالخيط الاحمر دوت لانه لون البلوفر فمش هيبان. وبعد كده هعمل كمان وردة هنا كمان عند الكم، وهعمل 3 وردات في كل جنب في الوش، واحدة هنا وواحدة هنا وواحدة تحت في الجنبين. والكم التاني طبعا هعمل عليه برضو وردتين. هخلص الوردات وارجع اوريكم شكله في النهاية. وده شكل البلوفر بعد ما خلص. يا رب يكون كان سهل عليكم وتكونوا فهمتوا طريقة حساب المقاسات. طبعا لو في اي حاجة مش فاهمينها ممكن تكتبولي عنها في التعليقات او تسألوني عنها في التعليقات. واستنوا الفيديو الجاي ان شاء الله هنشتغل فيه شال تريكو مثلث، هيكون حلو جدا وسهل. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو اول مرة تشوفوني متنسوش تعملوا اشتراك للقناة، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام عليكم.